شحال؟ 72 عطاونا فيه، بقى شحال باغي تبيعوا دابا؟ 76. واثق من نفسه. واحد الحولي سنان الحليب ذكوري، غنقلبوه بحال زعما نتوما جايين تشريو دابا. اللهم بارك. ايوا كاين هذا جوج. اللهم بارك. هذا قلتي 6000. هذا 130. هذا 6500 درهم. 6500. وقابل التفاوض. قابل التفاوض. قابل التفاوض، يعني طالب هذا 6500، هذا 6000 درهم ومازال يتفاوض معاهم. شنو تقول الناس اللي تيبغيو يجيو يتقداو من سوق السبت؟ ترحب بهم. مرحبا بكم، اللي بغى شي حاجة مرحبا، وتنصحكم اخويا بالسلعه ديال المذاكره. مذكورين راه معروفين، اللهم بارك. كتبان لي احسن سلعه هي ديال المذاكره، نلقى اخويا لا حبوب لا عيب لا والو، فهمتي؟ تيعطيوك شي حاجة الصفق وتمشي تتا بخاطرك ويحاول يا اخويا ما نهضروش عليه الزين وداك الشيء اخويا. كلشي موجود. كيبقى. والتحيه خويا هشام، طاليان مذكورين، الناس زوينين اللي عاشرناهم في طاليان، الله يعمرها دار. تحية خويا ابو جهاد، تحية خويا يونس. كي داير؟ لاباس الله يحفظك خويا. بخير. الله يحفظك. شنو جبتي جديد ديال هذا العام؟ شحال هذا؟ سول المرا سولاتك شحال هذا؟ 76 اختي، 76 هذاك 76 فرطاس. فرطاس 76. فرطاس 76 كيدخل راسي يولي بحال. اجي وري، هذا راه ديما تيجيب جديد. وريهم وريهم زين. فرطاس ها. هذا كيولي بحال الدروبه، كيدخل راسو كيولي فرشخ. هذا 76. 76. يلا وريهم وريهم الفصاله ديالو. ها. 76 قال لك 76. اللحم كنطلبها فيه ما عطاوش. 76. بغيتها فيه. متاكد؟ اه. اللهم بارك. والاخرين؟ هذوك 72. 72. كنطلبوها فيهم. فرادي ولا جملة؟ لا جملة. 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 شحال؟ 72 الواحد بغينا فيه. اجي شو ورينا هادو. هذا راه ديما تيصدمنا بالجديد. ها سنان الحليب. شحال طالب الواحد؟ 72 72. بكل تيدوي منيتو راه ما كاينش مشكل. ما عطاوهاش لينا كنطلبوه فيه. حقك ديالك سلعتك. ايه واش بوك عطاوني بالزوط. باش ما بغيتي. عطاونا هذا، عطاونا فيه 72 دابا. 72. هي هذا. ما بغيتيش تبيعو. ما بغيتش نبيعو على حساب. طالب فيه طلق. شحال؟ 72 عطاونا فيه، بقى شحال باغي تبيعو دابا؟ 76. واثق من نفسه. كل عام تصور مع عزيز. الله يحفظك الله يحفظك. دابا واش دابا ضاحكين ولا بصح؟ والله الا بصح 72. صافي داوي مني. اول الناس عندنا 72 دابا عطاونا فيه، ولكن فيها كريدي. مرقد. مصارفه؟ طلق ما بغيتش نطلق في هذا الخروج. هذا معاك السوق. معايا في السوق. الله يدير مع مصارفه. لا ما بغيتش. الله يدخلك الكراج. الله يرحمك. غترجع ما تخرج. قول لي هادو من المرقد ديالك. مذاكرة مذاكرة. سلعات مذاكرة هما اللي كاينين. اللهم العيد ما ندير من الحال هاد العافية. زيدونا شوية راه العام كامل ما يعلفهم، ما واكلاش الربيع. حنا يلا فطرنا. مرحبا بك اخويا صواب. الا ما كانش هذا راكم عارفين راه ماشي نفطروا. المشاهدين ديالك. الله يحفظك الله يحفظك الله يكبر بك. تنحلوا العينين هنايا والبويداش كيكة. دابا غنمشيو نقصدوا الحوالي شحال داير. مرحبا بك. الله يكرمك. تزيد اللهم بارك. راه شوف لي الحوليه. ان شاء الله. اجي قرب اجي قرب وريهم وري وري دي باردو. شرينا هذا. هذا خويا كنطلب فيه 140. 140. 7000 درهم. 7000 درهم. اللهم بارك. كاين شي واحد 5000 درهم؟ كاين. ورينا 5000 درهم. اللي بحبيتي خذيتي، ما فهمتش. كله وثمن. نبارطاجيو معاهم معلومة. كله وثمن وصافي. شي واحد باش 7000 درهم قال لك. هاكا قرب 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 وريهم. شرينا هذا. هذا خويا كنطلب فيه 120. 6000. اللهم بارك. شنو تقول الناس اللي بغاو يجيو السبت الجاي؟ مرحبا بهم، اي واحد يعيدك ونقول لهم ما تخافوش راه كلشي غيعيد باذن الله. 56 في ريال جملة في الرادي. جملة في الرادي شحال؟ في الرادي 62. اين بلاصة في المزابه؟ بالحمد. بالحمد دياولك هذا. دياولك. علاش بالي شادهم وما ساخيش بهم البيع. اللهم يسر اخويا. شحال عطاك قبيلة السيد؟ السيدة ما عطاش. عطاو قبيلة الصباح، عطاو 55 وبغاش يبيع. شحال عطاوه جملة؟ 55 وبغاش يبيع. جملة؟ ما بغاش. ما بغاش. انا قلت ليه بيع وهو ما كيسمعش. لا كانت شي حاجة فيها شوية خبز بيع باش بنادم شوية. لا فلوس تبدل فلوس. حيت لما بدلتيش فلوس بحال تتعكسها. هاد الحولي اللهم بارك خدتو هاد السيدة 84 فريال. الله يسخر لها فيك. الله يحفظك. الله يكرمك. جينا السوق ديال السبت طيش من الليل غنمشيو بحالاتنا. كما شفتوا الاخوان دابا السوق راه ما عامرش بزاف، ما كايناش الحواله بزاف، الثمن ما مستقرش باقي الحال. ما ديروش على هاد الاثمنه ديال دابا، تقدر تطلع تقدر تنقص، المهم خير ان شاء الله. لا. دخل. بسم الله. هذا ثمن 65 140، قول 2100. السلام عليكم الاخوان، جبنا لكم الحواله الاواخر. شوف اللي ما بغاش يتقدى دابا راه دبر راسو. جينا عند خونا اسماعيل ضيعات ولد الحاج المختار. غني عن التعريف. مرحبا بكم، مرحبا بالمشاهدين ديالك كامل. كلشي كاين. مرحبا بك. شوف باش بدينا، حنا بدينا في سلعه الدرويش هي الاولى، من بعد غاديين étape étape. بزاف ديال الناس تيقلبوا خويا اسماعيل على هاد النوعية وهاد التقدي ديال هاد الحواله. هاد الميزانية ماشي هاد النوعيه. هاد الميزانية. هاد الميزانية ماشي هادي المشكل. ديال الصبليون. هادي ديال الصبليون، ولكن الفرق اللي كاين في الميزانيه. الانسان باقي ما فهمش هاد القضيه. اشرح هادي لينا. الميرينوس. ميرينوس. هذا احسن la race اللي كاينه في اسبانيا هي هذه، من الجودة ديال اللحوم ومن كل شيء. ولكن المشكل فين كاين؟ المشكل كاين في الميزانيه. هذه ميزانية صغيره، هذه الغنم ديال الدرويش 40 كيلو، 42 كيلو. هذه الميزانية هي اللي قليله شوية في السوق، فهمتي؟ قليله، ما وجداش بزاف. Par contre الميزانية اللي غليظة شوية ديال 60 كيلو، 56 كيلو هي موجودة وناقصه شوية في الثمن. ولكن هذا النوع هذا هو قد ما كيتزاد في الميزان، كيوصل 60 كيلو وما فوق، كتشحم شي شويه. يعني دابا هذا ال qualité ديالو في الماكلة هذا هو افضل من هذاك اللي تيكون. أحسن حتى انا qualité. بالنسبة ليا ال maximum 50 كيلو. معلم. ملي كيفوت 50 كيلو كتبدا كتبقاش تشحم. فيه. ما كتبقاش فيه وكيتزاد فيه شي شوية الشحم. وبالنسبة لي خويا اسماعيل، انا تندوي على راسي، الا كنت باغي ناخذ غناخذ التقدى ديال هذا. الا غتاخذ. مشيت الا خديت النوعية ديال هذا وكبر منه، غنمشي اخويا ناخذ البركي ولا ناخذ السردي. بطبيعة الحال، حيت أحسن هذا لي. الا ولا فيه 60 كيلو، الا ولا فيه 60 كيلو راه غادي يفوت 3500، غيولي ب 3700، 3800. هذا ال montant يقدر يشري لك السردي ولا بركي. وتاخذ شي حاجة ديال qualité البلاد. زوينه. وهاد الغنم هي داخله على حساب الدرويش، على حساب الثمن ديال 2500، 2600، 2700، لان هاد الغنم هادي في السردية وفي البرقيه في هاد ال montant ما كايناش في المغرب، باش نكونوا واضحين. السردية الصغيرة واش ما كايناش ولا قليله ولا مفقوده؟ كاينه ولكن بواحد الثمن خيالي، يعني انه كيشري فيها الكساب. دابا الخروف ديال 40 كيلو في السوق سردي راه كيشري فيه الكساب 3200 درهم باش كيشريه، راه كيوصل حتى ل 100 درهم، 120 درهم الكيلو. اللهم ما بارك. يمكنش غادي يشري العيال. Impossible، مستحيل. هذاك الشيء علاش دخلت هذه باش تغطي الخصاص ديال هذيك الميزانية ديال بالنسبة للانسان اللي عنده تكال على 2000 الاخر كما تنقول. حيت 2500 دابا حاليا في الواقع ديال المغرب ما شاري، ما كايناش كاع. ما كايناش. ما كايناش. وانت كتمشي للسوق وغادي تشوف هذا الشيء، راه غادي تشوف، راه الواقع هو السوق، غادي تشوف هذا الشيء ان هذيك الميزانية كيشريها الكساب. وهاد الغنم هذه راه مدخلينها بكري شي شويه، مدخلينها تقريبا في رمضان وعالفه عندنا هنا بحال عاد قلت زيد فورماطات. تفورماطات على المغرب. فورماطات على المغرب، واكله العلف ديال المغرب. اللهم هنايا بارك. كتاكل علف طبيعي ديال المغرب وعالفه هنايا، وبحال قلتي فورماطات. اهم حاجة خويا اسماعيل اللي غيبغيو يعرفوها المشاهدين والمتتبعين ديالنا هي طريقه البيع كيفاش تتم. بحال دابا شي واحد من المتتبعين عجبو شي حولي هنا، كيفاش تتم العملية ديال البيع والشراء؟ مرحبا بك، نديروا مع جميع التسهيلات. مثلا دابا انا client جيت دابا غنعزل حولي، غنمشيو نعبروا ونشوفوا كيفاش تتم العمليه، ومن بعد فوقاش انت client غنخلص. جيتي عندنا غنديروا انا client دابا غنديروا client. داكشي اللي يناسبك انت. الله يحفظك. بغيتي تعبر دابا نعبروا لك دابا. دابا غنعزلوا نعبروا شي لك حولي. دابا، واخا باقا 10، واخا باقا شهر و10 ايام من العيد، وغتبقى تعلف عندنا حتى الليل. ملي كتشري من هنا الحولي كيبقى هنا. ودابا الا عبرتو دابا غتعبروا دابا غادي تخلص شي بركة قليله ديال العلف، بحال مخليه في فندق، بحال خليتيه في فندق خروف كتخليه كما تقريبا. قلتي. حيت كاين اللي تيقول لك حتى تقرب 10 ايام ولا 15 يوم. هذيك l'option حتى هي كاينه. جي حنا عبر. كتقرب، حنا عندنا كنديروا 20 يوم من الاخر على حسابنا. على حسابكم. الا بغيتي تعبر في ال 20 يوم من الاخر كيبقى العلف على حسابنا وكيبقى في الامان وال garantie. الا وقعت فيه غير